Passage barbare، الممر الامازيغي. ها بشوية عليك الشيء، شد هنا. الدراري، اليوم غادي نضربوا اخطر طريق كاينه في المغرب واللي هي passage barbare. بزاف منكم كيسمعوا به ولكن قليل فيكم اللي مشى ليه. انا دابا مرتفع على سطح الارض 2000 كيلومتر، حنا ما عارفينش الطريق ولكن غادي نسولوا الناس حتى غادي نوصلوا ليه. وهذا الفيديو هذا غادي نصوروا لكم ب Insta 360. صعيب، هي سهله، ما صعيباش، غير ردوا معاها البال. ما تمشيوش، حيت الا مشيتي تخطيها كتلقى راسك ما فين تحط رجليك، كتوحل. Donc بقى ردين البال، دورو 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 معاها، ردوا البال بالعقل، ما تزربوش فيها، ما تسرعوش فيها بنادم. مثلا بحال دابا واحد يمشي واحد يرجع بشوية عليه. Sinon كاينه واحد الدورة اخرى كنديرها انا، ولكن ما عرفتي الا بغيتو ديروها كنطلعوا من هنا. الدراري، باش تجيو لهاد البلاصة هادي اي خصكم اول حاجة ديروها هي تجيو لزاويه اخنصال، وهاد البلاصة هادي راه قريبه لازيلال. بالنسبة للناس اللي في كازا ولا فاس ولا الرباط راهم كيمشيو لبني ملال، وبني ملال ازيلال، ومن ازيلال لزاويه احنصال، ومن زاوية احنصال كتجي لتاغيه، ومن تاغيه كتبات فيها، ومن بعد كتشد الطريق. حنا دابا نعتونا الناس وقالوا لنا اش من طريق غادي نديرو وحنا غاديين. دابا حنا الطريق عز قلناها وقع. عندي يدي ورجلي غادي. هذه هي البداية، مازال. شتي كاين واش على طريقة غادي فيها. لحد الان راه مازال الطريق ساهله وواضحة وباينه، مازال الطريق تزيد تصعب. وبقاو اللي كتبقى مركز بزاف مع الطريق بحال كتجيك شوية الضوء، خصك ما تركزش مع الطريق بزاف، طلق عينيك تمشي ليه ما تشوفش حداك. عندك الطريق كتزلق هنا شوية. السلام عليكم. سلام. معلم، مزيان؟ لاباس عليك؟ بخير. الله ينورك. كلشي في امان الله. الله يحفظك. الله يحفظك. حتى انت غادي لبامر ياك؟ تعالى تعالى. صافي، هذه هي الطريق ياك؟ هذه هي الطريق. الصحابة يلا، الا كنتي غادي يلا معانا. الله ينورك. طيب. عندك شي راسك. صافي، انا جلست ماشي داير. السلام عليكم. السلام. هلا مزيان. بخير. الصحة. بارك الله فيك. هذه هي اللعيبة اللي كانت ياك؟ فوق فوق. هي هذه. فوق فوق l'escalade. ماشي من التحت، من الفوق. واي. لا، الفوق. هذه هي اللي قالنا الراجل. السلام عليكم. مزيان، ça va، بخير، مزيان، بخير، الحمد لله. طلع. شو ديال l'escalade؟ ماشي قال لك مشيتي هكا. ها. اسمع. ها. هذه هي اللي قالنا الراجل، عندك تمشيو مع واحد الحجرة ما تلقاوش الطريق. هذه ديال l'escalade. لا، هي l'escalade هي. حنا بغينا ال passage. ال passage هو ديال بغداد. هو هذا الفوق. صافي، هو هذا، هي طريق هي. 2 6. واحد السيد في طريق اللحيه. اييه. هو هنايا هاد الدور. الشمس بدات كتحرق، بدات كتسخن. ديما طالع حاجة. حاول تصدم على هذا اللي ثابت، اما هذا كيبقى يزوق. هذا ما كيزلقش، هذا كيزلق. تمشي مزيان. هذاك هو الصديق ديالك؟ مشى هذا. تبارك الله، مبقى والو. هذاك راه guide هذاك. ياك؟ هذاك راه يطلع. إيه، نتوما من زاكوره، من زاكوره. داك حياته كاملة دوزها جبال. مع ديك الصحراء، مع الواحات. ماشي الواحد، انا طلعت بقال ضرب الجارودان. مكون العياشي موسى. فرنسا. فرنسا صايب جبالها. فرنسا l'armée هذاك. اللهم بارك، تبارك guide ديال الله. l'armée هذاك. تبارك الله. هادو الناس من امريكا، من الانجليز، ومشى معاهم هذا. اللهم بارك. تيضربوا اوكيتان، تيضربوها بالبهايم، يضربوا من اوكيتان حتى التوبقال. ها هو من اوكي ندير التوقع. هبط هاسي مع الطريق، هذيك هي الطريق ديالك. سير مع الطريق، هذيك هي الطريق ديالك. سير بشويه، فهمتي؟ دوكا دوكا. ها احنا سبقناك يا معلم، زدنا شوية. ها احنا سبقناك شوية عليك. السلام عليكم، الصحة والراحة. ياسر، تحياتي اخويا ياسر، ناس تارودة انت ياك؟ العز. بقى والو نوصلوا لل passage، شوية ديال الطريق، ولكن هنا الطريق كتزيد تصعب شوية، داكشي علاش خصنا نردوا البال شوية. ما خويا ما ركبتش شوية. هو اللي كيدير كيسبق. نردوا من تحت حسن. أوسكو. يا سلام، واش هذا هو اخطر ممر في المغرب ولا لا؟ فراني فراني فراني. لقيت قلت اللي كيجري من الفوق صار فراني. Passage باربر، الممر الامازيغي. ها بشوية عليك حشيش، شد هنا. دابا انايا كنصور بيد وشاد بيد، خصني ضروري نعاون الجسم ديالي. ها هو ال passage باربر، هذا هو ال passage باربر. يا سلام. الحجر هنايا راه كيلعب، كاين شي حجر كيلعب. دراري، واش هذا هو اخطر ممر كاين في المغرب؟ Passage باربر. وترى ثالث اخطر ممر في العالم، ماشي في المغرب. ثالث اخطر ممر في العالم هو هذا. وصافي الدراري، هذا دزناه، بغينا شي حاجة مصعب ما اكثر. ولا التحدي الجاي غندوز في هاد الطريقة هادي بالموتور، هادشي اللي بان ليا. كيبان ليا الممر سالا، صافي الطريق هنا غتولي مقاده ومزيانه، ولا هبطنا لتحت غادي نلقاو الواد، وتما كاين واحد الشلال نقدروا نعوموا فيه ونتبردوا، لان عرقينا بزاف طالعين في الشمس. وهذا صاحبي ياسر، والاخر صاحبي يوسف، ومعايا صاحبي المهدي. تحياتي دراري، في الصحة والراحة والعز ليكم. اخوان، بالنسبة لهذا الممر هذا والطريق ديالو راه ماشي صعيبة بزاف كيف كيوصفوا لينا وكيقولوا لينا، بالعكس الطريق ديالو ممتعة وزوينه الصراحه، وماشي اي واحد يقدر يدوز من هنايا، ولكن زعما راه ماشي بديك الصعوبة بزاف اللي زعما ما تقدرش تجي ليه، ما يمكنش. لا، الطريق ديالو بالعكس ممتعه، فيها شوية ديال الحجر، طلع في الجبال، غادي مع الجبال، nice داكشي يا سلام.